يوسف الشماك، رئيس المجلس البلدي لمدينة سيدي كريم. اليوم يتم بالإجماع التصويت على جدول أعمال دورة أكتوبر بعدما تأجلت الأسبوع الفارط. اليوم كنلاحظوا بأن تفعيل الخطاب الملكي الأخير بالدورة التشريعية للبرلمان كان حاضر بقوة. اش يمكن لكم تقول لنا؟ هو الخطاب ديال سيدنا الرسول في الافتتاح ديال البرلمان كان واضح باش تعاونوا ولا الاغلبية ولا المعارضة، باش هادشي كله يصب اتجاه الصرف ديال هادشي ديال الاهمية ديال المدينة. والخطاب ديال سيدنا كان واضح باش اعطاء اشارة مثلا كمثال المدينة الدار البيضاء قضية النظافة، وهذا اللي خلانا حنا باش نحلوا قناة حوار مع الاخوان من المجلس برمته من الاغلبية المعارضة باش نتعاونوا ونديروا يد في ونخدموا المدينة ديالنا والصالح العام. اليوم لاحظنا بان كان الارتياح بادي على جميع اعضاء المجلس بما فيهم المعارضة. هل هذا بداية لتوافق بين المعارضة والمجلس الحالي؟ كما سميتها هي كبداية، ماشي بان كنسميها هي موافقة، نتمنى تكون موافقة نهائية اللي غادي يتعاونوا فيها المجلس برمته من معارضة واغلبيه باش يتعاونوا ويديروا يد في يد هادشي كله باش كما نعاود نقول لك مصلحة المدينة ومال المدينة باش نتفقوا. دابا شوف بقينا في هذا الشنآن، ودابا اللي كيكون الضحية هي المدينة، والخطاب ديال سيدنا راه كان واضح. لاحظنا بان جميع النقط المدرجة في جدول الاعمال كانت تصب كلها في التنمية البشرية لمدينة سيدي حي الغرب. متى سيتم تفعيلها؟ وبعد المصادقة داز التصويت، دابا كتمشي المصادقة نبداو في التنجيز ديالها وفي التفعيل ديالها ان شاء الله.